في هذه العملية. ركنية والتنفيذ سيكون لصالح الملعب التونسي من الياس الجلاسي على يسار الحارس معز بن شرفية. الياس الجلاسي يلعب الركنية في محور دفاع الترجي، وهدف ممتاز، هدف ممتاز، هدف ممتاز، اوه هدف جميل، هدف جميل لصالح الملعب التونسي، هدف جميل جدا، قذفة ازدواجية، تسديدة ازدواجية، هدف عالمي، هدف جميل جدا لصالح الملعب التونسي. سرعة العملية تتأكدوا، هدف ممتاز لعلاء المرزوقي رقم 7، هدف. شوفوا الإعادة، شوفوا الإعادة، الهدف ترجع من دفاع الترجي، اوه جميل الهدف في زاوية مستحيلة، في زاوية مستحيلة على الحارس معز بن شرفية. هدف ممتاز علاء المرزوقي يعدل النتيجة للملعب التونسي، هدف ممتاز عالمي الهدف. شوفوا الإعادة باليمين، ما خلى حتى إمكانية لمعز بن شرفية باش يصدر الكرة. ما غلطناش، ظل في علاء المرزوقي رقم 7 صاحب الهدف.